اهلا بيكم في حلقات الشخير ومشاكله. النهارده هنتكلم على اول واهم حاجه في حلقات مشاكل الشخير، هي مشاكل الشخير مع الازواج والزوجات والمشاكل الزوجيه وما اكثرها. النهارده الشخير، الصوت العالي، الصوت المرتفع اللي بيطفش الزوجه وبيطفش الزوج من جنبه وينيمها في اوضه تانية، الشخير اللي بيطفش الاولاد، الشخير اللي بيخلي ريحه البق وحشه، الشخير اللي ومشاكله، الصوت العالي اللي بيخلي فيه مشاكل وعصبيه عند الزوج النهارده لما يفضل طول الليل صوته عالي، طول الليل بيشخر وصوته عالي، بيطفش زوجته، بيطفش ولاده. عشان كده يصحى الصبح تعبان وكسلان وهمدان يروح شغله مش شايف قدامه، طول النهار في الشغل كسلان وهمدان وتعبان، ويرجع مدغدغ، يرجع طبعا عصبي، مش عايز يشوف حد، مش عايز يشوف. علشان كده مشاكل الشخير كتير جدا، وخاصة مع الأزواج ومع الزوجات. عشان كده بتؤدي إلى الطلاق، بتؤدي إلى الانفصال، بتؤدي لمشاكل زوجية كتيرة جدا، ومن أهمها الضعف الجنسي. الزوج ما بيقدرش يقوم بعلاقته الصحيحة مع زوجته نتيجة الإرهاق الشديد والتعب الشديد والعصبية اللي بيبقى موجود فيها طول الليل وطول النهار. مع تمنياتي بالصحة والشفاء، دكتور هشام إبراهيم.